بتقص شعر جوزها وهو نايم عشان تجننه، وبتشغل الزمار عشان يصحى، وبيصحى وهو مخضوض وبيقول في ايه، وبتقول له مفيش حاجه انت شكلك كنت بتحلم، وبيشوف ان في شعر على هدومه، وبيصرخ وبيقول ايه ده انا شعري شكله بيقع. والبنت بتقول له الصراحه انا كنت عارفه من زمان بس ما رضيتش اقول لك، وبتقول له استنى هسرح شعرك، وهي بتسرحه وبتبدل فرشه بفرشه فيها شعر، وبتقول له بص وقع منك شعر قد ايه، وبتقول له انت شكلك اتعديت بحاجه. ولما بيروح المطعم اصحاب مراته بيهكروا التلفزيون وبيشغلوا فيديو وبيقولوا ان في مرض جديد طالع للكلاب ومحدش يقرب منهم، وبيطلع اصلا ان في الاول الراجل ده حط ميه في وشه وعمل ان الكلب عطس عليه. وبتسمع المذيعه بتتكلم وبتقول المرض ده ممكن يؤدي للوفاه، وعشان حطوا له حاجه في العصير بطنه بتوجعه جدا، بس بيلاقي الحمام مقفول وبيتصل بالاسعاف بسرعه وبيقول لهم الحقوا لي انا جالي فيروز انفلونزا الكلاب وبموت. وبعد شويه لما بيخرج صاحب مراته بيعمل نفسه الدكتور وبيتصور وبيقول له انت حالا جيت، وبيقول له احنا لازم نديك حقنه مهدئ، وبيديله الحقنه وبياخدوه بقى على بيتهم عشان يكملوا باقي الفيلم. واول ما بيصحى بيلاقي مراته عماله تعيط وبتقول مات وهو صغير، وبيقول لها مت ايه انا عايش، بس بيتفاجئ لما بيشوف صورته على التلفزيون والمذيعه بتقول ده اول واحد يموت بسبب انفلونزا الكلاب، وبيحس ان مات فعلا. وهو ماشي بوقف واحد وبيعمل نفسه ملاك وبيقول انا ملك الموت وجاي اخد روحك، وبيخاف جدا وبيقول له ارجوك انا مش عايز اموت، وبيقول له يبقى تعمل اقول لك عليه، وبياخده على جوه وبيقول له اول سؤال خنت مراتك كام مره، وبيقول له مثلا 50 او 60، وبعد ما بيعترف بتطلع بقى مراته وبتفاجئ وبيقول له هو ايه اللي بيحصل، وبتقول له احنا كنا عاملين لك بس كمين عشان اخليك تعترف بلسانك انك خاين واخد انا البيت وكل ما تملك، وبقول لها ما تفهمش غلط، فبتضربه قلم محترم جدا وبتقول انا هرفع عليك قضيه واخد كل ما تملك وهرميك في الشارع.